صباح الخير ليكم البنات. هذا فيديو تاع الشهر اللي فات، كملت لي الانترنت واليوم كيف ليكسينا يا قلت نبارطاجيه معاكم. المهم واش نقول لكم، ابقاو معايا حتى لنهاية الفيديو هكا باش تشوفوا مشترياتي تاع الصالون. لبسنا وخرجنا كالعادة ورانا رايحين لاري غير بنا قريبه ماشي بعيدة علينا. وهنا بالسيف ما ركبنا الغاشي بزاف، راكم تعرفوا نهار الحد كيفاش يكون. رانا معولين نشرو tapis ورايحين نشوفوا كاش ما نلقاو وحده باهيه وبسومه معقولة ان شاء الله. اذا لقينا مع الغلا هذا والله ما شكيت. وهنا رانا قريب نوصلوا، باي باي. المهم يا البنات هنا خيرنا وحده وجينا نتغداو بالسيف، يعني ما لقينا. يا اخي شتو نهار تبغوا تشرو يتبالكم هذه خير على هذه، هذه خير على هذه، وتطولوا. تغدينا كملنا رحنا للسان تيفي. واش نقول لكم يا خواتاتي، واحد البرد يقتل يقتل، لخاطر الفيديو هذا راني درته في فيفري. ايا وحكمنا البيس ورحنا روحنا. ايا وصلنا للدار، روبوزيت، بدلت القش، مسحت صباطي حاشاكم. انا موالفه كي نروح نمسحو باش المرة الجاية كي تكون عندي طريق نلقاها نظيف. وهنا بعد ما ريقلت اموراتي بسم الله نبداو. شرينا زوج كنابيات وطابله، كل canapé يدير 800,000، طابله حتى هي 800,000، صافي جاونا 2400. canapé هذا جاي صندوق مليح بزاف، خاصة الناس اللي عندهم الضيق في الدار، ولا اللي ساكنين في الباطيمة، ولا اللي ما عندهمش بلاكار في الدار، تقدري تحطي فراش زايد هنايا كيما الزور المخاد. جاي simple خلاص، ما يديموداش، و même في المسيح ساهل طول طول، غير تفوتي المنشفة هكا وخلاص. الطابلة هذه عجبتني بزاف لخاطر جاية كبيرة وترفد، وفيها deux étages، تقدري تحطي الفوق الماكلة والتحت ال dessert، خاصة مع رمضان هذا باش ما تظليش رايحة جاية للكوزينه، اذا كان كنتو طبعا ما تاكلوش في الكوزينة. الو ماروكا شريت زوج، كل واحد ب550 مع المخاد تاعهم، زوج كبار ووحده مربع جاية متوسطه وحده دائريه صغيرة. المهم يا البنات الغلا والكوا. وهنا راني فتحتهم لكم باش تشوفوا كيفاش جايين المخاد، هما مكبار شوية على كيما راهم يبانوا لكم. والعقوبة لكل وحده مازال ما شرات ولا ما عندهاش. وهنا نجو لل tapis، شريته ب950,000، فيه 3 مترات على 2.10 سنتيمتر، وجاية ثقيلة الله يبارك، وقد ال hall تقريبا. وكيف فرشتها ما عجبتني، جاية مغمومه، راكم تشوفوا معايا. رجعنا بدلناها بوحده خلاف. ننصحكم كي تجوا تشرو يا البنات ال tapis ما تشروش الالوان الغامقه، شرو ديما الالوان الفاتحة باش ما تكونش مغمومه. بدلناها بال tapis هذه دير 750,000، فيها 3 مترات على زوج. هذا ما بقالو من الرخاص، جاية ضاويه خير من الاولى. وشريت la brosse هذه ب10,000 لخاطر تاعي تكسرت لي. واللي عندها روبو كيما هذا تاعي ما كان له ترحي فيه الحاجة السخونه، لخاطر انا رحيت فيه sauce tomate تشقق لي طول طول، درت له سكوتش غير باش نديباني، لخاطر الطاس هذا تاعو بالسيف ما لقيناه، عندنا مده وحنا نحوسو عليه ما لقيناهش. وكي تشروه رحي حاجة، رحي حاجة سييه بالك خاطي تاع الروبو تاعك ولا، وما تنسيش تشوفي اذا مشقق قبل ما تستعمليه. والسومه تاعو دير 120. والطابله قلت مادام رايحين نفطروا عليها في رمضان هذا ان شاء الله، شريت لها غلاف ب70,000، فيه 120 على 150. والغلاف هذا يا البنات ما يتغسلش، راهو غير يتمسح برك، ولهذا راني ننصحكم باش تشريو غلاف شفاف يتحط على هذا بعد كما راكم تشوفوا هنا معايا في الفيديو. هذا هو اذا تمسخ تقدري تغسليه، ماشي كيما الاخر هذاك يتمسح ما يتغسلش. مالا باش تستحفظوا على هذاك الغلاف تاعكم لازم لكم تشريو هذا. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، والى اللقاء الى فيديو اخر.